السلام عليكم، عاملين ايه؟ انا شيماء واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده بقى هنعمل سلسله بشكل قلب بالخرز، سهله جدا، مش تاخد مننا اي وقت خالص. بس طبعا يعني قبل ما نبدا يعني الاشتراك بقى والحاجات الحلوه بتاعتكم دي، ولايك بقى وشير الفيديو كده مع اصحابكم. بصوا شكل القلب امور ازاي. هنعمله بالخرز سهل جدا يعني، بصوا مفيش اسهل من كده. وهعمله لكم بالخيط اللي هو الاستيك، اللي هو الخيط المطاط ده، وبخيط السنارة عشان تعملوا باللي انتوا حابينه. سواء ده او ده تعملوا زي ما انتوا عايزين. انا هجرب لكم ده وهجرب لكم ده، عشان عارفه ان في بيبقى بس متاح عندهم الخيط ده اللي هو الخيط المطاط ده، متاح في اغلب الدول يعني، اكتر مثلا من الخيط ده او كده. فعلشان تعرفوا تعملوها وتبقى مفيش اي مشكله معاكم خالص، فانا هشتغل لكم بالاتنين زي ما قلت لكم. هستخدم من كل واحد من الخيطين دول واحد طوله 40 سنتي، يعني من خيط السنارة ده واحد اهو طوله 40 سنتي، ومن خيط الاستيك او الخيط المطاط واحد برضو تاني طوله 40 سنتي. تمام، هنعمل ده وهنعمل ده ان شاء الله. هستخدم بقى كمان خرز مقاس. بصوا بقى، ده عيب الخرز بقى لما نطلع اتنين بدلهم. اكتر حاجة بتعكنن عليا صراحة موضوع الخرز اللي بيبقى لازق في بعضه ده، بينرفزني قوي. بس فلوسي ضاعت على الفاضي يا شقاية فلوسي. طيب يبقى احنا عندنا اهو، بصوا عشان انا قلت لكم هشتغل لكم بنوعين خيطين، فهستخدم لونين خرز ابيض اهو، والخرز ده سيمون تقريبا اهو. كل واحد منهم مقاس 6. وهستخدم سلسلة عادي فضي وذهبي. كل واحدة من دول مقاسها 66 سنتي. انا قستها على قد رقبتي، يعني السلسلة ما تبقاش طويلة قوي بالنسبة لي يعني، فانتوا لو حابينها اطول طولوها، يعني انتوا قسوها وطولوها. بس انا عملتها لما قستها لقيتها 66 للواحدة اهو، دي ودي. وهستخدم اللي هو الكفر بتاع الستوبر، وادي الستوبر اهو من اللون الذهبي برضو، وحلقات اهي زي دي، وقفل اهو زي ده عشان نظبطها برضو كده. وبرضو من الفضي نفس الكلام، بس انا الفضي ده هعمله بالاستيك، فانا مش هستخدم له بقى ولا الحافظة ولا الاستوبر، هيبقى تقفيل من غيرهم خالص. وحلقات اهي وقفل. طيب هنبدأ بقى ازاي؟ بصوا، اول حاجة هنعملها، خلي دي بس على جنب عشان ايه نعرف نشتغل كده حلو. اول حاجة هجيب السلسلة هقسمها نصين، هفتحها واقسمها نصين. انا بس جبتها لكم طويله بطولها الطبيعي عشان اعرفكم، وبعدين هقول لكم ايه ان احنا نقسمها نصين عشان برضو ايه تبقوا عارفين. بس انا في دي انا ما قسمتهاش، يعني انا في دي عادي هي دخلت في رقبتي من غير ما احط لها قفل ولا حاجه. بس انا هقسمها لكم عشان لما تكونوا هتشتغلوا بيها وتبيعوها يبقى تحطوا لها قفل وكده وحلقات وتظبطوها. فهقسمها بقى نصين كده بالنص. بس انا سويت الطرفين اللي تحت، وهاجي بقى من هنا كده ايه نفتح الحلقة عادي ونقسمها. هيطلع معانا كده حلقة زيادة فهنشيلها خالص برا، مش مهم، مش عايزينها عادي يعني، مش تفرق كتير يعني، حلقة صغيرة اهو. يعني الحلقة اللي هفتحها هشيلها وهركنها على جنب بقى، مش عايزينها. بصوا اهي خلاص، مش محتاجينها في حاجة اهي، خلاص همشيها بقى. نقيسهم تاني برضو نتأكد، عشان لو في واحدة اطول من واحدة نعرف يعني. تأكدوا عشان بس شغلكم يبقى مظبوط، لما تيجوا تبيعوا تبقى الحاجة ايه تمام كده وزي الفل. بصوا كده اول طرفين اهو همسكهم، نيجي لحد الناحية التانية اهو كده قد بعض اهو. شايفين هي رخمة اوي السلاسل، انا عارفة تنحى اوي في المقاسات، تحسوا تخلي الواحد يخرج عن شعوره صراحة. اهي اهي قد بعض اهو. طيب هنجيب بقى في طرف عادي بقى، هما كده الاتنين زي بعض، فهنروح ايه جايبين في واحد حلقة وقفل اهو وندخلهم. بس نبقى خلصنا الشغل مظبوط كده من الاول اهو. ادي اهي دخلناها اهي. واجي برضو في التانية هروح حاطه الحلقة، بس عايزين تحطوا الحلقة حطوها، عايزين تستغنوا عنها براحتكم يعني، مش مهم قوي، بس يعني عادي يعني حطوها ايه عشان يبقى بس الاتنين شكل بعض، بس براحتكم زي ما قلت لكم يعني. طيب هنبدأ بقى كده
نشتغل بقى عادي. خلاص احنا كده ظبطنا الطرفين. هجيب بقى اي واحد منهم وهروح جايبه عندنا الاستيك الاول. انا هشتغل لكم بالاستيك الاول اهو، اللي هو مقاسه 40 سنتي ده. هروح مدخله الطرف بتاعها فيه، يعني احنا هندخل السلسله قبل ما نبدا شغل خالص عشان ما نضطرش بعد كده نشد وندخلها بعد ما نكون عملنا القلب، هيبقى رخم وهيزهقنا في عيشتنا ومش هنعرف نشده قوي. فانا هدخله اهو، بدخل طرف واحد واخليه عادي كده اهو. تمام، بنسويه عادي خالص اهو. شايفين ده اهو، بقى كده عندنا طرفين. هروح بقى جايبه دلوقتي الخرز بتاعي. هجيب الاول خرزه واحده بس هدخلها في طرف واحد عادي، وهخلي الطرف القصير قدامي اهو، واجيب بقى الطرف التاني وادخله فيه من العكس زي ما احنا ايه متعودين في شغل الخرز اهو. بصوا دخلناه اهو. طبعا ايه بنساوي برضو الطرفين زي ما انتم شايفين اهو، وايه وهبتدي اشد الخرزه لحد ما تنزل لي تحت خالص. بصوا كده اهي، ادي شكلها اهو مع السلسله. شايفين؟ طيب هنيجي دلوقتي نشيل بس ده عشان ما تخيلناش، نوسع الدنيا كده شويه واحنا شغالين اهو. هنيجي دلوقتي ايه، نروح جايبين خرزه واحده في الطرف اليمين اهي، وخرزه كمان في الطرف الشمال اهو، وهروح جايبه كمان خرزه هدخلها في اي طرف عادي سواء اليمين او الشمال اهو، وهجيب بقى ايه الطرف التاني وهدخله فيها من العكس اهو، وهنبتدي نشد عادي خالص زي الفل. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ هنجيب برضو خرزة في الطرف اليمين وخرزة في الطرف الشمال اهو، وهروح جايبة خرزة واحدة هدخلها في اي طرف وايه، وهقفل بيها وهدخل الطرف التاني عكسها عشان نقفل عليهم اهو. اهو هنبتدي بقى ايه، نشد عادي خالص. طيب دلوقتي بقى ركزوا معايا في الخطوة اللي هنعملها دلوقتي، لان دي اهم خطوة، لان دي اللي هتعمل لنا الجزء المفتوح اللي في النص ده بتاع القلب ده. تمام. طيب بصوا بقى هنعمل ايه. هنيجي في الطرف اللي على اليمين هدخل خرزتين اهو، ادي واحدة وادي التانية، وهاجي بقى في الطرف اللي على الشمال هدخل خرزة واحدة بس اهو، يبقى دخلنا في اليمين اتنين ودخلت في اللي على الشمال واحدة. هروح بقى جايبة الطرف اللي على اليمين ده وهدخله فيها من العكس، هخلي الطرف القصير قدامي، يبقى هجيب بقى الطرف اللي على اليمين اللي فيه الخرزتين هعمل ايه، هدخله عند الخرزة الواحدة اللي احنا حطيناها اهو من العكس زي الفل، وهروح بقى ايه شدة. بصوا بقى حصلت عندنا ايه حتة معوجة كده، صح؟ باين ان في جزء بقى معوج اهو هنا. طيب هنعمل بقى دلوقتي، هنعمل ايه دلوقتي؟ دلوقتي هجيب خرزتين، خرزة في كل طرف، واحدة في اليمين اهو وواحدة كمان في الشمال اهو، وهروح بقى جايبة واحدة هدخلها في اي طرف عادي اهو، وايه وهنجيب الطرف التاني وندخله فيها من العكس اهو زي الفل كده. بصوا كده نروح بقى ايه شادين كده، بنخلص القلب اهو. احنا بصوا يعني يعتبر هو ما خدش مننا اي وقت خالص اهو. هجيب اهو بقى المره دي خرزه في كل طرف برضو اهو، ادي واحده هنا اهي، وادي واحده كمان في الناحيه التانية اهو، وهروح بقى جايبه واحده هدخلها في اي طرف واجيب الطرف التاني وهدخله فيها من العكس زي الفل، وهنبتدي نشد كده. احنا اهو عملنا القلب بتاعنا. هو تحسوا ان هو يعني مايس شويه عشان لسه ايه احنا هنربط بقيه هنربط الخيط يعني. بصوا هو كده اهو كده عملناه. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ هجيب بقى السلسله التانية بتاعتنا، جزء السلسله التاني هروح مدخلاه في اي طرف، هدخله بقى ايه قبل ما اربط. برضه انا في البدايه دخلته قبل ما ابدا شغل خالص.
برضو في النهاية نفس الطريقة، هدخله عادي في اي طرف من الطرفين اهو اهو، وهنبتدي ايه نربط. بس بصوا يعني في حاجة بسيطة قوي عايزين نعملها. انا بس همسك الخيط ده ادخله شوية، يعني هدخله في الخرزة دي، وهجيب الخيط التاني ادخله برضو في الخرزة دي، عشان احنا عايزين لما نعمل الرابطة ما تبقاش باينة، لان لو عملناها كده من هنا هتبقى باينة فوق وهيبقى شكلها وحش قوي. لان زي ما قلت لكم لو انتوا عايزين تشتغلوا بالخيط المطاط، انا عملت لكم الطريقة كده، بس رخامتها في الرابطة، فاحنا عايزين نداري الرابطة على قد ما نقدر. هجيب طرف الخيط هدخله في الخرزة دي، شايفين الخرزة اللي جنبه دي على طول كده دي اهو. ماشي، السلسلة وقعت، هنبقى ندخلها تاني. يعني خلوا بالكم بس طويل في الحتة دي، عشان بس ايه احنا عايزين نظبط الشغل بتاعنا اهو كده. دخلتها اهي، شد بس عشان الدنيا باظت مننا. هجيب بقى السلسلة هدخلها تاني بعد ما وقعت اهي. هي الرخامة في الحتة دي بس، يعني انتوا ممكن تربطوا عادي من غير ما تعملوا كده، زي ما قلت لكم هيبقى شكلها وحش، يعني ده رأيي الشخصي، فانتوا بس اشتغلوا زي ما انتوا عايزين. طيب كده ده الطرف اللي داخل فيه السلسلة، وانا لسه ما عملتش بيه حاجة، برضه هدخله في الخرزة دي اللي تحتيه على طول، اللي جنبه دي على طول اهو اهو. بصوا كده دخل. طيب بعد ما دخل هروح عاملة ايه، شدوا برضو الاتنين، عشان احنا كل ما بنعمل كده بتلاقوه ايه بيستهبل شوية معايا. طيب بعد ما عملت كده هروح مدخلاه بقى في الخرزة اللي في النص دي، ده بس اللي هو اللي انا لسه مدخلاه ده هدخله في الخرزة اللي جنبه دي على طول. بس التاني اللي هو الاولاني انا دخلته في دي بس، ما دخلتوش في حاجة تاني، لكن ده اللي هدخله في الخرزتين اللي هي دي ودي، عشان تبقوا مركزين معايا اهو. اعملوها زي ما عملت كده بالظبط، هتبقى زي الفل معاكم. طيب بصوا كده الخيطين بقوا هنا بقوا قدام بعض اهو، ده اللي انا عاوزاه. انا عايزاهم يبقوا جنب بعض كده ويبقوا لتحت، ده اهم حاجه بالنسبه لي في السلسله اللي عملناها بالخيط المطاط بالاستيك ده. نبتدي بقى نربط عادي زي ما وريتكم في فيديو طريقه الرابطه، هيظهر لكم في حرف الاي وهتلاقوه في اول تعليق تحت الفيديو. الرابطه دي صراحه قويه جدا، يعني مش هتفك معاكم ابدا ان شاء الله يعني. ابتدي بقى اقص الرابطه اهي اهو. خلاص احنا كده ربطناها الرابطه الحلوه بتاعتنا. حاولوا يعني، هو بصوا هو عشان الخرز بتاعي ده مش هيبقى واسع قوي، فهي ايه مش هتدخل قوي في الخرز التاني، بس يعني هي مش قوي يعني هتبقى باينه شويه او كده عن التانية، ولكن يعني دي الطريقه الافضل، لان انا لما جيت اربطها من فوق بصراحه كان شكلها وحش جدا. هنا مش باينه قوي، يعني الى حد ما شغاله. ممكن نداريها كده جوه الخرز او اي حاجه، نحاول نشد شويه كده بحيث ان هي ايه بس يعني تتدارى مش اكتر، يعني لو خرز اوسع سنه هتدخل تمام، لكن لو ما دخلتش فهي يعتبر مش باينه قوي. لو حبيتوا تقصوا منها حته كمان، بس حتى هي على ايدي مش باينه قوي، شايفين اهو. يعني دي طريقه من الطرق، فانتوا ايه اشتغلوا بالطريقه اللي تريحكم. انا بس حبيت اعمل لكم ده وده. نبتدي بقى ايه نقفلها ايه عشان نبقى خلصنا السلسله بتاعتنا خالص اهو، زي الفل اهي قمر اهي. بصوا يا سلام يا سلام، حاجه كده منتهى الجمال، حلوه قوي بصراحه، انا حبيتها قوي اهو، شايفين. تعالوا بقى نعمل اللي هنعملها بخيط السناره اهي. هستخدم بقى ليها الخرز الابيض ده. اول حاجه بقى هعملها في الخيط ده، انا قايساه 40 سنتي زي ما قلت لكم، هسويه كده وهقسمه نصين اهو تمام. هروح بقى جايبه ايه الكفر بتاع الستوبر، هدخله في الاتنين مع بعض اهو. هنحط بقى الستوبر الاول، ونحط برضو عادي بقى السلسله في ده هنحطها في الاخر، مش شرط نحطها بقى في الاول، ما دام احنا ايه اصلا ظبطنا التقفيله من الاول، هتبقى سهله علينا بعد كده. هجيب اهو الستوبر اهو، هدخله برضو في الطرفين مع بعض، وهنبتدي نقفل عليه.
خلاص كده هو بقى لما بيجمد معانا طبعا بنروح قاصين الزيادة دي اهي، نروح بقى ايه مطلعين الكفر وقافلين عليه. خلاص كده كده احنا خلصنا اهو الجزء الاولاني. طيب هنبتدي بقى ندخل الخرز بنفس الطريقة اللي دخلنا فيها في الفيديو في السلسلة اللي فاتت، نفس الطريقة عادي خالص، مفيش اي تغيير خالص. كده اهو خلاص احنا كده عملنا القلب اهو بنفس الطريقة زي ما عملنا القلب اللي فات اهو، شايفين؟ هو بقى ارخم حاجة في في خيط السنارة اللي هو بيقعد يتلوح كده شوية. هنجيب بقى دلوقتي الكفر بتاع الستوبر وهدخله اهو في الاتنين مع بعض برضو. وبعدين هجيب الستوبر برضو هدخله اهو. هنبتدي بقى نقفل عادي برضو زي ما وريتكم قبل كده، يعني بخلي الكفر كده بالعرض كده اهو، واروح ايه قافله. بس حاولوا تنزلوه شويه عشان بس ما يبقاش فيه فراغ كبير ما بينه وما بين الخرز. احنا اتفقنا ماشي نسيب فراغ بس في نفس الوقت ايه ما يبقاش كبير قوي يعني، تمام. او هنبتدي بقى نقفل عادي، اقفل بس عليه قفله الاول بروحه كده عشان بس اعرف ازقه شويه اكتر ما يبقاش زانق قوي. وممكن نفتح الجزء ده كده ونقفله من جوه زي ما وريتكم قبل كده اهو كده. بصوا عشان بس ايه يبقى فيه فراغ واعرف ايه اقفل من جوه. هو في زراديه او اسمها بنسة بتبقى ارفع من دي فبتقفله من جوه احسن، فان شاء الله هجيبها واعمل لكم بيها يعني باذن الله. او بصوا كده انا دخلته اهو جوه، هروح بقى ايه دايسه عليها كده اكتر من هنا اهو، نقفل كده احسن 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 زي الفل اهو كده. ايه تمام دلوقتي شايفين كده الشكل. دلوقتي هنبتدي بقى ايه هقص بقى الطرف الزياده الخيط الزياده بتاعنا اهو، وهنروح بقى ايه قافلين عليه تمام اهو. هقفل بقى من هنا ايه من الحته اللي في النص. طيب احنا كده خلصنا اهي الجزئيه دي. هروح دلوقتي بقى هجيب الحلقات اهو عشان نركب السلسله. طبعا انا قسمت السلسله دي كمان نصين زي ما قسمت لكم السلسله اللي فاتت عشان ايه تبقوا عارفين. ندخل اهو في السلسله ونروح مدخلينها في الكفر اهو بتاع الستوبر. هنقفل عادي خالص اهو تمام. ادي كده اول واحده اهي. هنيجي بقى هنا انتوا بقى ايه قولوا لي يعني انهي اللي حبيتوها احسن، اللي هي بالخيط المطاط ولا اللي بخيط السنون؟ بصوا كده ظبطت اهي زي الفل. هي متعبه بس في الاول. نكمل بس بقيه السلسله. هنجيب حلقتين كمان اهو، حلقه للقفل وحلقه للسلسله اهو. هنقفل بقى عادي خالص اهو. بص احنا كده ايه استنوا دي عايزه تتقفل سنه كمان اهو. بصوا بقى القمر يعني منتهى الجمال، حاجه بصوا اخر عظمه ايه شايفين. تعالوا بقى نشوفهم كلهم مع بعض. انا صراحه حبيتهم قوي. كمان هو اصلا القلب حاجه، القلب كمان بصراحة بيبقى يعني مميز كده، حلو القلب اللي بالخرز ده زي فيديو خاتم القلب اللي عملناه قبل كده.
يعني بصراحة القلوب يعني تحفة. هي القلوب اكتر حاجة بتعرف، يعني بتحس الواحد كده ان الناس حلوة كده وبتحب بعضها كده. يا رب دايما نكون كويسين مع بعض. او بصوا كده شايفين الجمال والقمر، يعني صراحة انا فعلا مبسوطة بيهم قوي. هم يعني اللي بالخيط السنارة بيكون مجهد شوية في شغله عن الاستيك، يمكن الاستيك خلص على طول، ولكن بصراحة كلهم حلوين قوي. يعني انا حبيتهم قوي. قولوا لي بقى رأيكم في التعليقات كده وابقوا اعملوهم، ويعني لو عملتوهم كده وجربتوهم فرجوني على الانستجرام او في جروب الاساور على الفيسبوك. شاركوا معايا وهعرض شغلكم ان شاء الله في الفيديوهات عندي على اليوتيوب. يعني اي شغل هتشاركوا معايا ان شاء الله اعرضه على اليوتيوب كده ونتفرج عليه مع بعض بقى ونشجع بعض وكده. وادي بقى الشكل النهائي ليهم كلهم. لو عجبكم الفيديو بقى ما تنسوش تعملوا سبسكرايب او اشتراك ولايك وشير للفيديو مع اصحابكم، وسلام لحد ما اشوفكم في فيديو جديد.